سلام بنات، مرحبا بكم في فيديو جديد في القناه ديالي صفاء بيوتي. كما شفتوا في العنوان، باش بلا ما نطول عليكم، هذا الفيديو هذا غادي نحاول انني نديكم معايا معروضه لواحد ليفينمون هنايا في فاس. غادي نصور لكم كل شيء، غادي نحاول نبارطاجي معكم الاجواء كيفاش غيكونوا، شكون غادي يكون حاضر الى اخره. حاجه واحده اخرى اللي بغيت نقول لكم، اللي هي هاد ليطاب هادي اللي غادي ندير دابا، يعني لي زيتاب اللي غادي ندير، لحقاش راني يلاه لقيتوني فقت وغسلت شعري. داكشي كاين مع 4، انا فايقه مع 2. غادي نصيب شعري يعني بالبروشينغ. ديجا مورياكم كيفاش الطريقه اللي كنصوب بها شعري، راه كاينه في القناه ديالي، غير قلبوا عليها. حاجه واحده اخرى اللي بغيت نقول لكم، ان هذا الشيء كنت مانفيتي عليه نهار 26 اللي هو اليوم، نهار 23 نوفمبر. كيفاش شنو وقع ليا انا، شنو دايره في بالي، ان سبت حتى السيمانه الجايه، تخيلوا السبت حتى يعني حتى السيمانه الجايه غادي يكون لو 23. هادشي اللي كان عندي في دماغي، وكنت يعني قايله للناس كوم راني غادي نجي، وفرحت بزاف لحقاش زعما غادي نجيو هادي وهادي، وانا مخليه داكشي حتى السيمانه الجايه. ما فهمتش واش حيتاش جلست في الدار تكولخت، ما فهمتش. المهم هذيك حتى هضر معايا زاك الكوافر، قال لي كوم واش غتمشي ليفينمون هنا، قلت لي غنمشي. قال لي ايوا داكوغ نتلاقاو بعد غدا. بقيت تنقول كيفاش نتلاقاو بعد غدا، قلت له كيفاش غنتلاقاو بعد غدا، شنو كاين بعد غدا؟ ويقول لي ولي قلتي غتمشي ليفينمون، قلت ليه قال لي ورا بعد غدا ليفينمون. رجعت لا فوتو ديال الانفيتاسيون، بقيت كنشوف، لقيت لو 23 سامدي، بحال الى ما عرفتش واش تكولخت، واش دماغي حبس، ما عرفت شنو وقع صراحه، ما عرفتش. المهم الحمد لله ان زاك دخل هضر معايا، والا ما كنتش غادي نعرف. دابا المهم غادي نمشيو نشوفوا هاد الشكاكه هادي، وغادي نرجع لكم نوجد راسي معكم نتوما. البنات غادي نحاول اني نبارطاجي معكم شنو غادي ندير، لي برودوي اللي غادي نستخدمهم من شعري قبل ما نمشي نصايب شعري. دونك اول حاجه اللي هي السيروم، ومن بعد غادي نستخدم هذا. دونك كاين هذا السيروم هذا ديال ستيليس، هاولي انا ستيل، وكاين هذا ديال الساف اللي ديما تنستخدمو، وكاين واحد بخاخ ديال الشعر اللي هو هذا، خديته من عند هند. هذا فيه الالوفيرا وفيتامين او لاسيل وزيت اللوز. دونك سنخلطهم بثلاثه بهم، لي 3 برودوي غادي نخلطهم. بلاتي غادي نديرو على هو الاول هكا. ابخي غادي ندير السيروم، غير قطره من السيروم، ومن بعد هذا الرشاش تنخلط الرشاش و كنمش. غادي نخلطو كلشي بحال هكا بالشعير، غير في لي لونغور، فهمتوا؟ ابليكيو غير في الطول صافي، حتى كتحسوا بان اليدين ديالكم نشفوا في شعركم، وعاد ديك الساعات كدوزو تدويزه خفيفه في لي غاسين. دونك هادو هما داكشي اللي كندير انايا. من بعد دابا غادي ندوز، غادي نشف شعري بالبروشينغ، غادي نهبطو واحد شويه لحقاش مشى منو الصوان، نهبطو واحد شويه ونرجع لكم. المهم هنايا وجدت لي برودوي اللي غادي نخدم بهم، حطيتهم هنا. علاش؟ لحقاش كنجلس هنايا كنت ماكيه، فاش كنكون كنصور لكم كنحط لي برودوي هنا، كنوجد داكشي اللي غادي نخدم به وصافي.
سو جايز جيت غير باش نوريكم لو لوك اللي درت فينال. خدمت بشويه ديال موطارد افيك مارون مفتوح و مارون فونسي. فوالا موطارد هنا، مارون مفتوح هنا و مارون فونسي هنايا. درت ماسكارا عاديه، بغيت ندير ان ايلاينر مي قلت بلاش، يعني باش ما نعيقش بزاف. علاش؟ لان ديجا درت العوينه دايرين بحال هكا مجبدين ومغلوقين هنا والعكرتي شويه فونسي. دونك هادشي اش ما بغيتش نزيد، هادشي ما بغيتش زعما نزيد نصيب ايلاينر وصافي. هادشي اللي كاين. جيسبر ان المكياج يكون يعجبكم. دابا غادي ندوز للشعير. مازال حيره واش غادي نخليه هكذا، يعني شوف بلاستيكي طاح، واش غادي نخليه هكذا ليس ولا غادي نمشي نصيب ليه كيرلي. كاين غالبا غادي ندير كيرلي. شتا كطيح، شتا عرفت بلي صافا غدا ليفينمون وبدات كطيح، حيت شتا ما عندنا ما يدار. بابا عاد غسل الطوموبيل، والله حتى يلاه غسل الطوموبيل، كارثه. كيرلي شعري شوفوا شفتوا. لبست كبوط كحل سروال جين، شفت الغوال. المهم كبوط كحل سروال جين، ودابا غادي نمشي باش نكمل الاوتفيت كامله ونصورها لكم. خليكم معايا. كونسيرنون كيفاش كنبوكل شعري راه ديجا خليت لكم واحد فيديو في القناه ديالي، خصكم تقلبوا صافي. الغزاله ديالي فوالا الاوتفيت. لبست هاد لو بتي مونطو او لا كاب او نيمبورط كوا. كونسيرنون السويك خديت هذا هو اللي غادي مع هاد اللبسه هادي. حتى ناخذ واحد صاك في هاد اللون هذا ان شاء الله. بغيت صاك في هاد اللوين وصافي. كما قلت لكم الشعير كيفاش صيبتو. لي بوط طالعين شي شويه باش نبانو، فهمت، باش نطلعوا شويه. صافي هادشي اللي كاين. كنت باغا ندير بوكل صفرين وكاع ما لقيتهمش. والتلا شطل شوفوا خويا في التيتر، شوف حمار. المهم يلاه درنا الانطلاقه. عاد غادي ندوزو. اول حاجه غادي ندوز عند زكريا هو الاول، من بعد عاد غادي نمشيو. ناري عرفتي كنت كتقلب الكاميرا ونصورتك شنو كدير، والله كنت غادي نصورك. كي جيت اخالي كدويل قلت له كي جيت قال لي جيتي كلوين. انا ثاني وتذكرتك وانا الثاني. ها هي تما هي. المهم بغات تقول لكم حنايا تلاقينا عاوتاني وهذا ربين اون بيرسون. راه ما مدابزيش. انا عليكم السلام، كيف كنتي؟ راه ما مدابزيش، راه ضحكنا عليكم باش نقول لكم واحد الحاجه. فاش تيقوا هاد الناس هاد الصحاب يقولوا لكم هادشي يعني طلعوا لهم لي هي صحفيه وهي موديل يوتيوبر. ايوا هي حاده صباح بيوتي. الله يرحم لك الوالدين. المهم اللي بغيت نقول لكم راه والله ما كاين لا تبس لا والو. انتما راه غير اصلا فين كنت هويا مع جيتي. شفتوا الاخت كانت في الرباط ما كانتش. لا ما كاينش تباز، ما كاينش تباز. تيقوا ما كاينش تباز. سلام غيتا. اش قلتي انا ومشيت غيتا جيجي مضاربين حتى هي. المهم هادو الجروب ضاربين ما كاملينش فيكم ياك. لا ايوا يا اختي فين غبرتي تزيانيتي وتعارضت. ويلي شوف ويلي السيده تعارض داكشي. الطياره كانت في الرباط وعاد جات. راه هذا كندير باش نتفرج في هادشي هو اللي ما كيخلينا ما نتلاقاوش بزاف. انا تنجلس في الدار، انا بيتوتيه راك في راسك. هادشي اللي كنت عارفه. هذا شنو؟ طاجه طيجوجيه هذه طيجوجيه. صافي فوالا هادشي اللي كاين. شيري هي انا صافي مسيكم بخير الحمد لله. الله يعطيني هاد الحماس اختي. شنو دير نوصل نرجع بزاف كنتي كتريني بون عادا انت كانت المهم هادي مع جروب ضاربين سمعتو. اختي قول لهم لاباج ديالك انستغرام ضاربين اوفيسيال ضاربين اوفيسيال. مرحبا بكم فاس نحبكم كاملين ان شاء الله. مرحبا. ويلي لا اللي جيتوش تحت اختي باوي عيقتو صافي لاف يو. ايه فوالا يلا جلسنا دخلنا وجلسنا. هادي ساره ميك اب ارتست. ونخلي لكم لا فوتو في الانستغرام ديالها هنايا. وهي داخله انا كنت مدابز معاها، كنا مدابزين تبان منها ما كتسواش. هي كتمشي تصاوب كاع عند زكريا وصافي. ما عرفاش السميه ديالي راه وازنه شويه في البلاد. ما عرفاش زكريا كاين بريمير شوا ودوزيام شوا. كاين سلعه الشينوا وكاين الفرنسي. دابا الا شفت نعاودو القصه شنو وقع غيدخلوا يبلوكيو.
ما تبلوكيونيش. المهم ما غاديش نقول لكم شنو وقع، ولا كنت نقول لكم ما عنديش مشكل انايا. دابا ان شاء الله واش البنك الصغير غيدير لها شي حاجه. لا والزوينه ان بابا وصاها ليا. قال لها جلس حدايا راه غير فرقانات راه قاعد تلصق فيا. قال لي ديلك والله الا بابا قال له جلس حداك وتهلا فيها وتهلا فيها وحطيها وما نعرف اشنو. ديلك قال لي. شكرا بزاف حيت جيتو. هذا واحد ليفينمون اللي شي حاجه كبيره بزاف بالنسبه لنا حيت هذا اول بروجي اوريجينال اللي غادي نخدمو. سو جايز وصلنا لافان، ما عرفتش واش غادي نكمل لكم الفيديو هنا ولا لا. المهم سالينا ليفينمون، خرجنا دابا هادي تقريبا 7 ياك. المهم هادي تقريبا 7 ليفينمون داز زوين. حاولت انني نصور لكم شويه بارتو وصافي خليتهم داخل كياكلوا. انا ما عنديش مع داكشي الحلاوي وكذا ما جو بريفير با. دابا صافي غادي نمشيو ما عرفتش فين. بعد مرور بزاف ديال الوقت جا ديسيدي اننا نجيو لبرجر كينغ. غادي ناكل في برجر كينغ و ابخي سا غادي نرجع لكم نشوف الدار وداكشي. المهم اول حاجه غادي نمشي للبرجر كينغ طواليت. بعدا اول حاجه الطواليت. بقيت قادره نزيد. دابا غادي نمشي للطواليت عاد نجي للبرجر كينغ. الغزالات ديالي دونك فوالا خديت المنيو ديالي. المنيو اللي خديت فيه تشيز برجر دي فريت كوكا وهادو هما الحوايج اللي كيعجبوني بزاف في سميتو في برجر كينغ. كاينين حتى في ماكدو مي كناخذهم انا اغلبيه في برجر كينغ. سينو بغيتوني نبارطاجي معكم كون كوا دي منيو لي زوينين. كاينين شي بنات مني انا وجبد كندخل دي فيديو باش نشوف لي منيو اللي الناس كياخذوا باش نجربهم انا. دونك بغيتو نصور لكم هكا لي منيو اللي انا كناخذ لا في برجر كينغ ولا في ماكدو ولا يعني في كاع البلايص اللي هنايا معروفين. خليوها لي في لي كومونتير. وخديت منيو امبورطي للدار لحقاش عارفين انا ما غاديش نشبع بهاد شويه ديال هاد الشيء وخاصني ترونكيلا نضرب السفنجه هنايا وناكل على خاطري. سو خديت واحد المنيو شفتهم يلاه دايرهم في برجر كينغ داير 61 درهم. المهم جامعين فيه كلشي بقى عليا فريز بقيت نقول له انا ما فاهماش شنو كيقولوا كي كنقول له خوت لي فيا الجوع صافي غادي ناكل هاد الشيء وابخي سا نرجع لكم. سمعتوني كي جيت. المهم نديرو اللعيبه. اول حاجه اللي هي المرادة. جادور تخيلوا جيت ليفينمون ما كليت والو حتى حاجه ما كليتها. داكشي كان زوين. ليفينمون داز زوين داز محترم داز نقي عجبني كلشي. كيقدروا الانسان كيحترموا الانسان. دونك ليفينمون داز مع ايه ومهدي توب دو توب. الحاجه اللي بغيت نقول لكم علاش انا ما كليتش كنت مزروبه وكان داكشي تما غير الحلاوه فهمتوا يعني حلوه د لاكريم وداكشي. انا جيم با الحلاوه انا عطيني الملوحه ندير لك فيها صافي. هذيك قلت لهم زعما باي باي وهادي ابخي ساج مشيت في حالاتي. سو نقول لكم المشكل اللي كاين دابا هو تاكسيات. جو بونس با كو غادي نلقاو تاكسي. لا دوزيام شوز سي كو غادي نعيطوا الاب الجميل وغنقولوا له دوز مورانا هذا الا بغا. صراحه ما غاديش يبغينا عارفه ما غاديش يبغي ولكن عفوا بابا واجب عليك دوز عليا لانني الفتات ديالك. ندير طاحبي بقى دوز مري طاحبي. اللي بغيتي دوز مري انت ولا دوز مري طاحبي اللي بغيتي. المهم عرفتي فين نموت الجوع. تخيلوا من الصباح من فقت مع فقت 12 لا جوج من فقت مع الجوج حتى حاجه ما طاحت لي فمي وخصني نمشي نجيب الكوموند ديالي راه حاطينها تما وانا جالسه كنتفرج ما على باليش. صراحه خصني شي نهار ندير المقارنه ديال لي برجر ديال هادو معاهم. شكون فيكم كتحيد الكورنيشون؟ انا جيم با هاد لو تروك هذا ضروري خصنا نحيدو عاد ناكل. صراحه ما عرفتش واش غادي نكمل الفلوق هنا ولا غادي نحبس. مي الا حبس نشوفكم الفيديو الجاي وإلا كمل داكشي اللي بغينا. نمشي نجيب لا كوموند ديالي. المهم مشيت جبت لا كوموند ديالي داروا لي داكشي داخل اللي كنشوف هنا ان كوكا غادي تهرق. وي الحمد لله درت لها الانقاذ في اخر لحظه. كوكا كانت غادي تهرق ليا
المهم نحطو هادشي هنايا. والله حتى كوكا كتهرك ما فهمت الزق انايا. المهم نخلي هادشي هكا، خصني غير نرد البال الكوكا وصافي. ودابا غادي نكمل الماكله ديالي، ومن بعد غادي نصوني على بابا ونشوفو الا بغا يجي شوفوا غنصوني على بابا لايف معاكم. نشوف شنو يقول فيها. يقول لي انا جاي، فيها يقول لي نقدر نكون ظالمه والله. ما يمكنش تشوفوا صفاء بيوتي في شي قنت ما ديرش هاد اللقطه. خصها تخوى 100%. ما عادش كنلقى الموت عارفه اش كنبقى ندير بحال هكا. حقا بغيت نهضر لكم على لو ميكاب اللي درت. كيف الا بغيتوه توتو هكا مكياج الا بغيتو بحال هكا مكياج ديال الشتا خليوها لي في لي كومونتير. دوزيام شوز بغيت نعطيكم الراي ديالي في لي برودوي اللي انا استخدمتهم. راكم شفتوهم وريتكم لي برودوي اللي استخدمت. عفوا عاوتاني الناس كيشوفوا. قلت لكم البرايمر اللي استخدمت زوين، الباليت ديال ميكاب ريفولوسيون خدمت بها الكونتورينغ زوينه. خلاص البيبي كريم هذاك جادور، شي حاجه اللي كتعجبني سورتو في الشتا كيوفق لي البشره ديالي. المهم ماكياج كلشي بقى فيكس. لي روجا ليفغ ما عاودتش، والله ما عاودت الروجا ليفغ، يعني ما بقيت كيما انا كيما خرجت من دارنا كيما بقيت، ما عاودت العكار لا والو. مي جي غماركي انا العكار بدا كيزول من هنايا واحد شويه، فهمتوا؟ واحد شويه ويلي كاع. المهم دابا غادي ناخذكم صفاء تحارب مع الطاكسي. بدات خلقه طاكسي بدات ما نلقاش وصافي العزاله كيشوفوا فيا مزيناتي. ورا عرفتيو ورا ما يمكنش، ورا واحد الزهر بوحديتو بالهبطه بالطاكسي بالركبه. اول مره كتوقع، اول مره ما كنتحاربش، ما كنحلش الصبه ديال الطالون ومشي كنجري في الزنقه. فينالمون وصلت للدار. صراحه كان عندنا الزهر في هذه اللقطه ديال زنطقها السلق، فهمتوا؟ يعني من الاكل للطاكسي. كيف دابا الحاجه اللي غادي ندير، غادي نجمعوا هذا الشيء، نلبسوا بيجامه. لبست البيجامه ديالي، ندير السنجه ديالي، نديماكلي وجهي. بغيت نديماكلي دابا، بغيت نديماكلي حتى الليل يعني حتى الليل ديالي انايا اللي هو 12 هكايا وصافي. باش فهمتوا باش كناخذ راحتي، كتكون اخر حاجه عندي وصافي. دابا غادي نمشي. سو جايز ديماكليت وجهي، قلت من الاحسن نديماكليه. كونسيرمون كيفاش كنديماكلي ولي زيتاب داكشي ديجا داكشي كاين في لي روتين ديالي. سينون كاين دي زونسيان فيديو. الحاجه اللي بغيت نبارطاجي معكم هي دي تروك اللي وصلوني هاد الايامات هادو. اول حاجه هي هادو اللي كنبيض بهم السنات ديالي، وبزاف منكم اللي كيسولوني عليهم. وصافا منين كتاخدي لي برودوي اللي كتبيضي بهم سنانك؟ هادي فغادي نهضر لكم على هادي كيت بلونشور سمايل. بالنسبه للبنات اللي بغاو يربحوا لا كام باش انا كنغسل سناتي اللي هي هادي دونتيفريس، نوريكم. كاين هنا دونتيفريس اللي كنستخدم ديما، راكم كتشوفوا في مي روتين، هذا هو اللي كنستخدم بالنسبه للسنات ديالي ديال الفحم. كاين هاد لي بوند اللي تنديرهم انا في سناني، نوريكم كيفاش كيجيو بحال هكا. دي بوند هما بحال هذا الشكل هذا، وحده هكا وحده هكا، وحده الفوق وحده لتحت. كنديرهم للسنان ديالي باش يعني بحال دوك لي بوند ديال كريست، فهمتوا؟ وكاين فينالمون لو ستيلو اللي هو هذا سي بور لا بروميير فوا غادي نتيستيه، يعني ما عرفتش واش ننصحكم به ولا ما ننصحكمش به، عادي يلاه خديتو باش نتيستيه. فوالا هانتوما شفتوا. او كتبقاي ديري كدوري هنا، ابخي سا كديري هنايا وانتي غادا المنطقه ديال الاقامه. المهم كما قلت لكم بالنسبه الا بغيتو تربحوا هادشي اللي وريتكم انا دابا، دخلوا عندي الانستغرام ديالي اللي هو صفاء بيوتي اوفيسيال. كاينه واحد المسابقه حطها لكم تما لا فوتو ديالها، دخلوا المسابقه احترموا الشروط وان شاء الله غادي تربحوا. غادي يكونوا جوج ديال الرابحات، جوج ديال الناس اللي غادي يربحوا.
لاغام هادي يعني راه كل برودوي هنا داير 500 درهم 400 درهم، دونك من الاحسن انك تربحها احسن ما تشريها. ندوزو دي شوز واحده اخرى اللي توصلت بهم غنوجدهم مزيان. بالنسبه للمكياج نوريكم الحوايج اللي توصلت بهم انا من المكياج. كاين هاد لي بانسو هادو، صراحه عندي بزاف ديال لي بانسو ملي كيتستخدموا. كاين هاد لاشز الصفيرات هادو اللي هما 3D يعني 3D وطبيعيين كيبانوا. كاين اوسي عفوا على هادشي، كاين اوسي هاد البرايمر هذا، البرايمر هو اللي استخدمت قبيله زوين بزاف. وكاين باليت ديال ميكاب ريفولوسيون ديال كونتورينغ سميتها كريم كونتور لايت ميديوم كونتورينغ كريم كلير مويان. فوالا كاين نتوما اللي قلتوا لي صافا بقيت تقراي لنا اي باليت ولا اي حاجه بقيت تقراي لنا لا ريفيرونس ديالها، فانا مشيت معكم على حسب هضرتكم. كاين هاد لا باليت هادي في الاول ما كنتش كيحسب لي باليت ديال العينين، كنت مازال فتحتهاش فهمتوا، مي فاش فتحتها عرفتها. هانتوما نحاول نزوم لكم. هذه سيت اون باليت ديال لي ليفغ يعني فيها العكوره، كتميكستي مثلا هذا اللون مع هذا اللون. هذه كنت شفتها عند عبير براجي، كتميكستي لون مع لون وداكشي ديال اناستازيا بيفرلي هيلز. نوريكم بحال هكا شفتوا. دونك فوالا فيها لي كولور زوينين، مثلا كتميكستي هذا مع هذا غيعطيك واحد اللون، اولا هذا مع هذا. المهم انا اللون اللي كنستخدم كثر هو هذا، وهذا بارفوا، وهذا مره. هذا ما بغيتش نستخدمه حاليا، ما عرفتش كنشوف داك المود كيفكرني في ليلى حداوي. ابري سا كاينه هاد لا باليت هادي اللي حتى انا كنستخدمها بزاف وديجا عندي، ديال جاكلين هيل. كانت كولابوري مع مورفي. نوريكم بعدا لي كولور هما، ولكن شوفوا شي حاجه فاش كتكون فغي راها فغي. عندي هاد لا باليت، مي عندي باليت ميتاسيون يعني ماشي فغي. باغ كونطخ فاش قارنتها مع لا باليت الفغي دمار شامل لدرجه ما كنخلي حتى شي واحد يدير منها. انا بوحدي اللي بغاها، اللي بغا يدير من القديمه هذه ديال صفا. شوفوا شفتوا هذا عاد راه مطاط ما غاديش يبان. شوفوا راه قلت لكم لا بيغمونطاسيون دمار. نشوف لكم شي كولور اللي شوف راه ما نعاودش لكم فريمون فنه. فوالا هادشي توصلت بيه. عاد توصلت بشي حوايج اخرين عند هند اللي هما المهم دي تروك اللي جيت نهز لي تروك بزاف، ريحه دي غلوز، بزاف ديال الحوايج، بوماليفغ سبراي، المهم بزاف ديال الحوايج توصلت بهم. وكنحاول انني نوريكم بحال هكا فهمتوا. ما كنبغيش ندير فيديو ديال ماذا توصلت ولا شنو وصلني ولا هادي ولا هادي. كنحاول انني نوريكم نيشان شنو كاين. توصلت ايضا بواحد اللعيبات اللي هما فيطا وبونطوفل وهذيك ديال الفوطه ديال الشعيه ديال الحماميه داكشي صافي. هادشي اللي كاين. ودابا غادي نمشي باش غندير لو فيغ مونجي، نرتاح ترونكيلمون، نتفرج في شي حاجه ونرجع. جي ادوري. المهم جاتني شويه ديال السخانه، عييت، ما نعساش مزيان، ما نعساش بكري، فايقه مخربقه الى اخره. المهم كنتمنى فريمون ان الفلوق يكون عجبكم، تكونوا دوزتو معايا وقيته زوينه. الا عجبكم الفلوق نوبليي با تخليو لي لايك. حاجه واحده اخرى هي خاصكم تعرفوا بلي راه ماشي غير اجي نصور فيديو حطو اولا. الانسان كيعيا، الانسان كيتعب، صور هادي تقطع هادي دير هادي، هادشي كامل علاش؟ ماشي زعما عليا انا ولا على هادي ولا على الفلوس. الفلوس اللي بغيتي ديرهم دابا في يوتيوب ساهله، لبسها كولون وحني تجفي الفلوس دخلها. فهمتوني شنو بغيت نقول؟ فاش نقول لكم
زعما كنصور هكا باش كاين شي ناس يكونوا قنطانين في الدار تيبغيو يتنوسوا بزاف ديال الحوايج. فهمني انا وجبت كتكون شي بيرسون اللي انا متبعها وكتعجبني ديك الانسانه، فجيم بيان انها دير لي فلوغ، جيم بيان انني نشوف فين كتمشي معاك كتهضر الطريقه باش كتهضر كلشي فهمتوا. فوالا هادشي اللي كاين. عجبكم الفلوغ نوبلي با ميسي لايك كومونتير زوين بحال كنتيا، بغيت كومونتير زوين من قلبك. صافي هادشي اللي كاين.